السلام عليكم، مرحبا بكم في القناة. اليوم إن شاء الله غنحضروا مع بعضياتنا الطبق العالمي المشهور جدا لازانيا، اللي هو في الأصل إيطالي كيف ما كنعرفوا كاملين. طبق اللازانيا هو فيه شوية ديال الخدمة لأن فيه ثلاثة ديال المكونات مختلفة، يعني كنحضروا ثلاثة ديال الحاجات وكنجمعوهم مع بعضياتهم، ففيه شوية ديال الخدمة. غنحاول أنني نعطيكم واحد الطريقة سهلة وبسيطة باش نجهزوا هذا الطبق هذا، وأيضا إن شاء الله غنجهزوا واحد الكمية كبيرة اللي تسهّل علينا أننا نحتفظوا بجزء من هاد اللازانيا في المجمد للنهار اللي ما كنبغيوش نطيبوا العشاء أو ما عندناش الوقت. أهم جزء في أي لازانيا هي الصلصة الحمراء أو صلصة الطماطم. كاينين الناس كيسميوها راغو، اللي كتكون من عدة أنواع من الطماطم وأنواع من الخضار، البصل، الثوم والأعشاب المنسمة، وممكن نستعملوا فيها اللحم أو نستغناو عليه. هنايا نقطة مهمة بغيت نشير بالنسبة للناس اللي ساكنين في البلدان غير الإسلامية، يسولوا واش هاد اللازانيا هادي يعني إلا كلاو على برا فيها الكحول أو الشراب كيف ما كنقولوا حنا في المغرب، لأنه يعتبر مكون أساسي في هاد الراغو هادي. فغير الاحتياط نسولوا نتأكدوا. بالنسبة للحم، أنا نستعمل اللحم المفروم الخالي من الدسم. ممكن تستعملوا اللحم، ممكن تستعملوا ساسج اللي هما النقانق، ممكن تستعملوا أي نوع من اللحوم، وكما أيضا ممكن تستغنوا عليها تماما وتعوضوها بالخضار المشوية. بالنسبة الباستا أو النودلز غنستعمل أنا هاد الشكل هذا لأنه سهل في الطهي ديالو، فعوض ما نستعمل هادوك لازانيا شيتس أو القطع ديال اللازانيا الكبيرة اللي شوية صعيبة في الطبخ ديالها وكتاخد الوقت. غنبداو إن شاء الله بتحضير هاد اللازانيا. كيف ما كتشوفوا هنايا عندي أنا 3 ديال الطنجرات فوق البوطة، غنحضر كلشي في نفس الوقت باش نتهنى. هنايا غنسخن الماء اللي غنطيب فيه النودلز أو لي بات. ضروري ما نستعملوا واحد الطنجرة تكون كبيرة ونستعملوا الماء بزاف باش هادوك لي بات ما يتعجنوش يلصقوا مع بعضياتهم. بالنسبة للصلصة الحمراء أو صلصة ديال الطماطم هي اللي كتاخد الوقت الأطول، غنبداو بها وغنخليوها طيب واحد المدة على خاطرها باش هاديك الطعم ديالها يعني يجي لذيذ. هنا غنوريكم طريقة تقطيع البصل. أسهل طريقة نقطعو بها البصل هي نقسمو البصلة على جوج، ما نحيدوش هداك الجزء اللي لتحت باش تبقى مجموعة هذيك البصلة. كنقطعو بالموس بحال هاد الشكل هذا، كنفلحو كل نصف سنتيم أو ربع سنتيم. من بعد كنقطعو بالموس بحال هاد الشكل هذا بالعرض، وكنبداو نقطعو بهاد الطريقة هادي. كيعاون إلا كان الموس كبير وحاد يعني ماضي مزيان. كيف ما كتشوفوا كنحصلوا على واحد التقطيعة رقيقة، ممكن نرققوها أو نغلظوها على حسب الرغبة ديالنا. ضروري ما الموس نعملولو فحال هاد الحركة هادي، يعني الراس ديال الموس ما يتحيدش من الخشبة، إلا كانت البصلة كبيرة أو القطعة اللي كنقطعوها كبيرة فكنطلعو ونهبطو فحال هكداك. ولكن إلا كانت القطعة يعني صغيرة يستحسن أننا الراس ديال الموس ما نحيدوهش من الخشبة ونبقاو نهبطو ونطلعو. من بعد ملي كنساليو من تقطيع البصل، إلا بغينا نزيدو نصغرو البصلة كنقومو بهاد العملية هادي اللي كتشوفوا هنايا، وكنحصلوا على واحد البصل اللي كيكون القطع ديالو رقاق. هاد العملية هادي كتجي مزيانة بالنسبة للناس اللي عندهم ليسباس أو عندهم فين يقطعوا البصلة، يعني عندهم واحد الخشبة. حنايا في المغرب عارفين بأن الكوزينات ديال شحال هادي ما كانش هاد ليسباس هذا أو سطح العمل ما كانش متوفر، كانوا صغار، فالنساء كانوا كيقطعوا البصلة فوق يدهم، الطريقة المغربية المعروفة، ولكن هاد الطريقة هادي كتسهل شوية الخدمة. فبالنسبة للصلصة ديال الطماطم غنحتاجو تقريبا 2 بصلات هكذا مشلضين، في واحد الطنجرة تكون كبيرة اللي غنحضروا واحد الكمية لا بأس بها من هاد الصلصة هادي، فنستعملوا شي طنجرة تكون كبيرة شوية، وضع تقريبا 3 ديال المعالق ديال زيت الزيتون، وغنضيفوا البصل لهاد الطنجرة هادي، غنسوطيوه واحد شوية غير يطلق راسو شوية.
وغنضيفوا له تقريبا 2 ديال الفصوص ديال الثوم المحكوك. غنضيفوا ايضا الكرافس، العواد ديال الكرافس، تقريبا واحد 3 ديال المعالق كبار. انا كان عندي في المجمد، يستحسن انكم تستعملوهم طريين. غنضيفوا ايضا 2 حبات ديال الجزر، انا قطعتهم هكذا كبار، ولكن الا كان ممكن نقطعوهم اصغر من هكذا. غنسوطيو هاد الخضر هذه مع بعضياتها حتى تدبل هذيك البصله ويطيب شويه هذاك الجزر وايضا الكرافس. نغطيو على الطنجره ونخليوها طيب تقريبا واحد 10 ديال الدقائق مع التحريك والمراقبه. الماء ديال الباستا ملي كيغلى بحال هكذا ضروري ما نضيفوا له واحد الكميه ديال الملح تكون كبيره شويه. عاده كيقولوا الماء ديال الباستا خصو يكون الطعم ديالو بحال الماء ديال البحر، لان النودلز ملي كيصاوبوهم ما كيضيفولهمش الملحه. يعني العجينه ديال لي بات ما فيهاش الملحه باش كتعاون ان هذوك النودلز يكونوا مطاطيين ما يتقطعوش. فالطريقه الوحيده اننا نضيفوا الملح لهاد النودلز هي نملحوا الماء ديالنا، وغنضيفوا لي بات بحال هاد الشكل هذا. ممكن نضيفوا شويه ديال زيت الزيتون الا بغيتو، انا ما كنضيفوش. مجرد ما اننا نضيفوا هاد النودلز نبقاو نحركو ضروري ما نمشيوش، لانهم ملي كنوضعوهم في الماء المره الاولى لي بات كيطلقوا فحال واحد النشا او الدقيق، فإلا ما حركناهمش غادي يلصقوا في بعضياتهم وغادي يتعجنوا. فنبقاو نحركوهم تقريبا واحد الدقيقه حتى نحسوا بهم يعني صافي ترخاو وطلقوا ويعني بداو يطيبوا باش ما يلصقوش في بعضياتهم كيف ما قلت. بالنسبة للصلصة البيضاء هي صوص بيشاميل، ولكن أنا غنعمل الصوص بالطريقة ديالي. اللي بغى يحضر صلصة البيشاميل على الطريقة الكلاسيكية أو المعروفة كاينين بزاف ديال الفيديوهات. أنا هاد الوصفة هادي أو هاد الطريقة هادي كتعجبني لأن كتجي صوص بيشاميل زوينة ولذيذة. فكيف ما كتشوفوا هنايا ضفت تقريبا 3 ديال المعالق كبار ديال الزبدة. ملي دابت غنضيف لها 4 ديال المعالق ديال الدقيق الأبيض، وغادي نحرك باستمرار حتى هداك الدقيق يتشرب الزبدة ويطيب، باش الصلصة ديالنا ما تجيش فيها الطيبة ديال الدقيق. تقريبا واحد دقيقة مع التحريك، والعافية ما تكونش مجهدة بزاف باش ما يتحرقناش هاد الدقيق. وكنضيف لتر ديال الحليب. انا استعملت حليب يعني ماشي كامل الدسم، ممكن تستعملوا كامل الدسم الا بغيتو. كنبقاو نحركو حتى نحسو بهداك الدقيق اندمج مع الحليب. الا ما حركناش في هاد المرحله هادي يقدر هداك الدقيق يبقى مكور ومحبب. غنسم هاد الصلصه هادي 4 ديال الحبوب 4 ديال الحبات ديال الثوم. غنضيف ايضا شويه ديال الملح والفلفل الاسود. كاينين بزاف ديال الناس ما كيبغيوش هداك كيبغيو الصوص بيشاميل تجي بيضاء وصافيه. انا هاد الصوص هادي ما كتجيش بيضاء لان كنستعمل بزاف ديال التوابل. المهم نتوما الا بغيتو تستعملوا الفلفل الابيض او الابزار الابيض ممكن تستعملوه. غنضيف ايضا شويه ديال الزعتر، غنضيفو هكذا. من بعد ملي طيب الصوص غنحيد داك العواد. غنضيف شويه ديال الفلفل الحار المجروش، تقريبا واحد الرشيشه هكذا خفيفه. انا كنضيف هاد التوابل وكنحرك باش هداك الطحين ما يهبطش لتحت ويلصق. وغنضيف الجبن المبشور. هنايا استعملت الكوده تقريبا واحد نقولوا 4 ل5 المعالق ديال الجبن، وغنبقى نحرك حتى يذوب هذاك الجبن. هذه هي الصلصه اللي غادي نعملها في اللازانيا. كتجي شويه ثقيله فحال تشيز صوص، يعني فحال صلصه ديال الجبن ماشي البيشاميل، ولكن يعني تقريبا نفس الفكره. كنبقى نحرك حتى هذاك الخليط يعني كيولي ثقيل وصافي. نطفي الصلصة ونخليها تبرد. إلا كنتو غتحتفظوا به في الثلاجة من الأحسن أنكم تغطيوها بالفيلم أليمونتير، يعني يكون لاصق هذيك على الصلصة باش ما تكونش واحد الجلدة من الفوق.
هاد الnoodles ما كنطيبهمش بزاف حتى كيهراو، يعني ضروري ما يبقاو al dente كيف ما كيقولوا al dente. يعني يكونوا باقيين قابضين راسهم شوية، وخصوصًا أنا باقيين غنطيبوها شوية في الفران. ملي كنحسّوا بها طابت شوية صافي نصفّيوها من الما السخون وكنغسلوها مزيان بالما بارد، باش نتخلّصوا أيضًا من النشا أو الدقيق اللي كيكون فيها، باش ما يلصقش هاد الnoodles مع بعضياتهم كيف ما كتشوفوا كيبقاو مفارقين. هاد الخطوة هادي أيضًا ممكن تحضروها من قبل، وتحتفظوا بnoodles les sauces هادو كاملين في التلاجة، إلا بغيتو تحضروا بشوية بشوية هاد الوصفة هادي. الخضر ديالنا تقلّى تقريبًا واحد 10 ديال الدقايق على نار منخفضة شوية. غنبداو في تحضير الطماطم أو أنواع ديال الطماطم اللي غادي نضيفوهم للصلصة ديالنا أو الراغو. أنا كنظن أن أسهل طريقة لتقشير الطماطم هي نقسموها على 2 ومن بعد نقشرو فحال هكدا. إلا كنا غنحضروا صلصة ديال الطماطم ممكن نضغطوا على الحبة ديال المطيشة فحال هاد الشكل هذا باش نتخلصوا من البذور. إلا كنا غنستعملوا هاد المطيشة هادي في السلطات باش الطريقة باش نحيدوا هاديك الزريعة اللي كتكون لداخل هي كنقسموها قطع صغيرة وكنتخلصوا منها بحال هاد الطريقة هادي. دابا غنقوموا بتقطيع الطماطم ديالنا فحال هاد الشكل هذا. غنحتاجوا تقريبا 3 ديال الحبات ديال الطماطم. إلا كان الوقت ديال الصيف ومطيشة يعني زوينة وحمرا وطايبة يعني ممكن نستعملو حتى أكتر ونقللو من الطماطم ديال المصبّرة. هنايا غنستعمل علبة كبيرة ديال الطماطم المصبّرة. من الأحسن أننا فحال إلا شرينا هكذا الطماطم في العلب نشريو مطيشة كاملة ماشي حيت كاينين أنواع كتباع طماطم مقطعة. هكذاك قطعتها بيدي وغنضيف لها الطماطم الطازجة اللي قطعتها قطع صغيرة، شوية ديال الزعتر. الزعتر هذا شوية يابس. غنضيف شوية ديال البيزل أو الريحان. كنظن أن الاسم ديال البيزل بالعربية هو الريحان، نقدر نكون غالطة. كنقطعوه فحال هاد الشكل هذا بيدنا وكنضيفوه للصلصة. غادي نخلطوها ونضيفوها للخضر ديالنا. هاد الصلصة هادي أو هاد الراغو اللي غنطيبوه خصها طيب واحد المدة طويلة، على الأقل واحد الساعة فوق البوطة. كاينين الناس اللي كيطيبوها حتى ل6 ديال الساعات. فغنضيفو لها الماء، غنضيف لها أيضًا الصلصة ديال الطماطم المطحونة. نحاولوا نستعملوا واحد النوعية جيدة ديال الطماطم المصبّرة. غنضيف واحد القرعة ديال هذه الطماطم مطحونة، يعني ما فيها لا ملحة لا توابل لا حتى حاجة، هذه غير طماطم مطحونة. غنضيف الماء، غنتبل بالملحة والفلفل الأسود ضروري. غنخفض العافية، غنقص من العافية. نخلّط طبعًا باش تنسجم العناصر مع بعضياتها. غنقص من العافية، نغطي الطنجرة ونخلي هاد الصلصة هادي طيب على الأقل ساعة. كيف ما قلت كاينين ناس كيخليوها طيب حتى 6 ديال الساعات. المهم نتوما إلا بغيتو طيبوها حتى ساعتين ماشي مشكل، المهم هو تنقصوا من العافية وتراقبوها وتحركوا مرة باش ما تلصقش هذيك المطيشة في الطنجرة وتحرق. من بعد ما دازت تقريبا نصف ساعة غنضيف اللحم المفروم لهاد الصلصة هادي. استعملت أنا اللحم ديال العجل يعني بيف مفروم. ممكن تستعملوا كيف ما قلت السوسيج، ممكن تستعملوا أي نوع من اللحوم عندكم، ممكن تستغنوا عليه تماما. تسوطيو شوية ديال الخضرة مثلا الكورجيت، أي نوع من الخضر اللي كتعجبكم. أنا دقت لازانيا ديال الكورجيت كتجي لذيذة بزاف. يعني نسوطيو هذيك الخضرة ديالنا. ملي نكونوا كنطلعوا هاد اللازانيا هادي نعملوا طبقة ديال الصلصة الحمراء، طبقة ديال النودلز يعني عادي ونضيفوا الخضرة من الفوق، ونضيفوا الصلصة البيضاء أو الحمراء فوق الخضرة باش يعني ما تجيش هذيك الخضرة ناشفة.
غنغطي على هاد الطنجرة هادي كيف ما قلت ونخليها طيب ساعة وهي كطيب. هذا هو الشكل ديالها، ممكن تخليوها أكتر من هكذا إلا بغيتو. دابا ملي وجدنا العناصر ديال لازانيا كاملة غنمونطيوها، وإن شاء الله نتلاقاو دابا شوية باش نطيبوها، أو نوريكم طريقة ديال التفريز أو الاحتفاظ بها في المجمد. اللازانيا ديالنا أصبحت جاهزة. أنا هنايا استعملت زلايف ديال الحريرة أو لاسوب، ممكن تستعملوهم أيضًا إلا ما بغيتوش تعملوا وحدة كبيرة عائلية، غير نتأكدوا بأن هاد الزلايف هادو كيدخلوا الفران باش ما يتهرسولكمش ملي تدخلوهم للفران. بالنسبة للتفريز كنلويهم مزيان بواحد الورق ديال المطبخ، ومن الفوق بلاستيك الغذائي، ونحتفظوا بهم في المجمد، غير ما نخليهمش بزاف، يعني تقريبًا واحد 2 الأسابيع ماكسيموم ونطيبوهم. أنا غنطيبهم اليوم العشا. شعلت الفران على درجة حرارة 180 ل200، وغادي نطيبهم تقريبا واحد نصف ساعة، المهم مع المراقبة باش ما يتحرقناش الفرماج اللي من الفوق. ونسيت ما قلت لكمش من بعد ما وضعت الطبقات ديال اللازانيا كنوضعوا من الفوق شوية ديال الفرماج. انا عملت خليط ديال الموتزاريلا وديال الإدام وديال الجودة، ممكن تستعملوا أي خليط ديال الأجبان عندكم يعني متوفر، والمهم هو يكون هذاك الجبن كيدوب. هنايا بالنسبة للعشاء غنقدم واحد السلطة عادية ديال الخضار، لأن أصلا اللازانيا غنية فيها الخضار، فيها اللحم، فيها النودلز، فيها يعني وجبة كاملة متكاملة. هنايا السلطة اللي عملت ديال الخس ديال الخيار الطماطم والبصل، وتبلتها بشوية الملح الفلفل الأسود العصير ديال الحامض أو الخل وزيت الزيتون. اللازانيا ديالنا هي هذه ملي كتخرج من الفران كنقدموها بالصحة والراحة. نخليوها تبرد واحد شوية، واحد ربع ساعة قبل ما نقدموها، باش ما يعني كنستمتعوا بالطعم ديالها، ما كتجيناش سخونة بزاف. وهذا هو العشاء ديالنا اليوم. كنتمنى إن شاء الله الفيديو ديال اليوم يكون عجبكم واستفدتوا منه شي حاجة. كنقول لكم بالصحة والراحة، وإن شاء الله نتلاقاو في الفيديو القادم. السلام عليكم.